HEC Got Talent عندهم شي des talents تاع des gamers ولا ثم d'autres talents؟ احكيوا لنا على التظاهرة هذه اللي مش تصير في ال HEC ايه. ب Carthage Got Talent هو concept inspiré من Americans Got Talent، Arabs Got Talent. deuxième édition، تعملت déjà première édition عام. سنة حابين نمشيو برشا les facultés، شفنا presque les facultés نتاع تونس الكل، عملنا des castings، عملنا presque 400 castings، اخترنا في الاخر une vingtaine. les talents vraiment طلعوا طيارة على الاخر، on était impressionnés على الاخر ب les talents. في الاخر اخترنا une vingtaine. les finalistes هذوما le 4 mars، le vendredi، à l'IHEC Carthage، soirée finale. معنا jury علي بن نور، سيهم بالخوجة، شمس الدين باشا واسماء عثماني. به جونا احلى جو. ال gagnant، ال gagnant مش يربح ال gagnant؟ باش يربح cadeau من Ooredoo، sponsor نتاعنا، فاتال كيف كيف. facture نعديها لكم بعد، كمل هكاك طلع ال facture نتاعك. Friend Studio، les contacts و gagnant. وغصت ب les sponsors نتاع l'émission، واصل. كاو. جاونا به. جاونا به. Alors احكي لي على HEC Presse Club. Le club HEC Presse Plus تأسس le 16 octobre 2012. L'activité principale نتاعنا هي نكتبوا des articles اللي يهبطوا في ال site نتاعنا www.hecpresse.com. ال mission نتاع ال club نتاعنا هي promouvoir la liberté d'expression. ال vie associative في l'IHEC معناها عندها مكانه très importante grâce au directeur de l'IHEC monsieur سليم خلبوس. الرشه هذه علمكم الرشه، واصل واصل، c'est bien. اللي جا رقيناك انت امورك واضحه، عام الجاي باش تكون رئيس شرفي نتاع l'IHEC. نتاع l'IHEC Presse Plus. لا لا، سليم نتاعنا امور واضحه، هاي واصل. ال directeur اللي امن بال vie associative وبال les étudiants. لا تحكي لي على واحد، تحكي لي على ال directeur، تحكي لي على ال club، تحكي لي على ال directeur. ال club نتاعنا نعملوا des activités culturelles، نكتبوا des articles، كنا موجودين في ال JCC couverture médiatique، كنا موجودين في les conférences de presse الكل اللي صاروا في ال JCC، نعملوا des couvertures médiatiques ل les clubs في les autres facultés. كلمونا كي يبدا فما activité باش يعملوها هما ولا événement، نمشيو احنا نعملوا couverture médiatique. وقتاش تجيب التشكيلة الكل تجي وتحضر بحذانا؟ التشكيلة الكل. وال enduro، تعملوا لنا حاجة على ال enduro، وقتاش تعملوا لنا compétition تاع enduro في ال HEC؟ déjà تفهمت انا وياه. يزي بلا. les contacts تاعو couverture médiatique. Red Bull تدخل 10%، HEC 10%، الامور واضحه. ال manager تجي لهنا هكا امور تجي امورك واضحه. اي احكي لي donc شكون هكا الصحاح اللي مش يكونوا في ال20 هذوما اللي مش يكوروا نهار الاربعاء؟ والله نهار 4 مارس. 4 مارس. 4 مارس، والله les talents كلهم طيارة. bien sûr، هذه كريمة تتسمى. وكاو كلهم. يتفرجوا فيهم. ثم عباد تنجم تجي من برا تتفرج. bien sûr، bien sûr. ال prix déjà، ال prix symbolique عملناه vu que ال but نتاعنا ماهوش lucratif، ال prix 5 دينار باش ينجموا. كارتة بخمسة هذه. كارتة بخمسة. و plaque بقداش؟ لا طبعا باش اي candidat ينجم يجيب اصحابه يشجعوه. اموركم باهيه. امورنا. مازالت شي حاجة اخرى à part les sponsors تحبوا تعملوا له تحكيوا عليه؟ كملنا؟ باهي كملنا. باش يعجبكم برشا، concept طيارة برشا، يجيو شجعوا صحابكم. برشا برشا يا مدلل، برشا برشا. هذا هو جولة في تلفزيون live، عايشين معنا احلى اجواء التوانسه، توانسة مقربعين وطايرين ويحبوا يبدلوا البلاد هذيا ويبدلوا العقلية. بعد شوي مش تسمعوا موزيكا من كوكب اخر، من كوكب R2M، حاجة بعد الفاصل.